bonjour. مرحبا بكم في هذا الابيزود جديد الكاتريام ابيزود ديال الفيسكاليتي ديال الشابتر الثاني TVA. Merci de me rejoindre dans cet épisode. Je suis très content de vous revoir aujourd'hui. Donc, شفنا في الفيديوهات اللي دازو les applications, champ d'application en général. شفنا les définitions, un peu des définitions. شفنا واحد l'activité. عرفنا des formules très importantes pour هاد TVA. Donc اليوم شفنا champ d'application تقريبا كامل بقات لنا فيه غير ديك الرégime suspension. غادي ندوزو الموداليتي de déclaration et de paiement de la TVA. Donc غادي نبدا هاد الريجيم سسبونسيف غادي ندوزو عليه غير واحد شويه يعني نعرفوه شنو هو واللي ماشي هو اللي تري امبورطون ومهم انكم تعرفوه. دونك هذا غير تقديم. غادي نشوفوا شنو هي الريجيم سسبونسيف بشكل عام وغادي نديروا واحد لاكتيفيتي ديال داكشي اللي داز في الشون دابليكاسيون نعرفوا شنو هما لي زوبيراسيون اللي امبوزابل اللي ماشي امبوزابل وغادي ندوزو لي موداليتي دو ديكلاراسيون اللي هما très important. On a le régime suspensif. هاد الريجيم اللي كيأثروا هو القانون الكود جينيرال لي زامبو والارتيكل اللي جانا في الارتيكل 94 stipule que les entreprises exportatrices des produits peuvent sur leur demande et dans la limite du montant du chiffre d'affaires réalisé au cours de l'année écoulée au titre de leur opération d'exportation, être autorisés à recevoir une suspension de la taxe sur la valeur ajoutée à l'intérieur, les marchandises, les matières premières, les emballages irrécupérables et les services nécessaires audit, opération et susceptibles d'ouvrir droit à déduction et au remboursement prévu au article 101 et 104. Donc, le régime suspensif est très simple كيكون خاص بديك les entreprises exportatrices يعني ضروري خاصهم يكونوا les entreprises exportatrices. هاد قلنا حنايا الريجيم الناس اللي كيصدروا كيكونوا معفيين من الضريبه يعني هذه معروفه كيكونوا exonérés. ولكن في واحد الكا ديال هاد الريجيم سسبونسيف يعني كيستعملوه هما دي ماتيير بروميير فاش كيبغيو يصدروا واحد الحاجه كيستعملوا دي ماتيير بروميير بحال مثلا غادي يستعملوا سكوتش المهم لي ماتيير ديال لومبالاج بزاف ديال الحاجات يقدروا يشريو كارطون هادوما غادي يشريوهم بالتيفيا. دونك واحد التعامل من عند الدوله فهي حيت كتشجع على الاكسبورطاسيون هي كتشجع بزاف على الاكسبورطاسيون فكتجي كتعفيك من هاد الضريبه ديال لي ماتيير بروميير اللي غادي تحتاج في الاكسبورطاسيون ديالك. علاش؟ حيت انت يعني غادي تصيفط غادي تشريهم بالتيفيا وغادي تصيفط من بعد غادي تولي تطلب انك خصك ترجع حيت هاد لي ماتيير كيكون افيك دروا ا ديدكسيون يعني كيكون عندك الحق انك ترجع منها. دونك فاش كتقول لك هاد يعني انت اصلا غتبيع لبرا فاش كتقول لك انت غتشري دي ماتيير بروميير غتخلص عليهم التيفيا من بعد تجي تقول لي يعني خصني نرجع التيفيا اللي خلصت يعني كاين هاد الوكا هذا راه كيرجعوها التيفيا غادي نشوفوا التيفيا ديدكتيبل والتيفيا فاكتوري مهم غادي نشوفوهم في الفيديوهات اللي ماجين اللي هما عاوتاني تري امبورطون هو الاساس ديال الفيسكاليتي. دونك فهموها بهذا المعنى كاينه انتربريز اكسبورطاتريس الا بغاو يخليوها انها تخلص التيفيا على لي ماتيير بروميير اللي غتحتاج منهم لومبالاج منهم بحال مثلا الكارطون اللي غتلوي فيه داكشي سلوفان المهم لي ماتيير بروميير تري نيسيسير اللي كيلبيو الحاجيات ديالها وهي غتشريهم بالتيفيا ومن بعد غتطلب انها ترجع التيفيا ديالها فكتقول لها الدوله غادي نوقفوا حنايا هاد يعني بلا ما تخلص التيفيا يعني وفي نفس الوقت كتشجع على l'exportation. Dans ces mêmes conditions, les entreprises exportatrices de services peuvent être autorisées à recevoir en suspension de la taxe sur la valeur ajoutée à l'intérieur les produits
et les services nécessaires aux dites opérations est susceptible d'ouvrir droit à déduction ou au remboursement. دونك هنايا الشركه فاش كتبغي انها كتبغي واحد الريجيم دو سسبونسيون، يعني كتقول انا كنصدر من برا فما بغيتش نبقى نخلص تيفي على هاد لي ماتيير بروميير، فخص حتى توافق لها الدوله، خصها حتى تعطيها لوتوريزاسيون، فهي كتدفع على واحد، يعني كتدفع بحال طلب انها خصها يعني دير واحد السسبونسيون ديال لا تاكس سور لا فالور اجوتي داخل. يعني في المغرب لي برودوي اي لي سيرفيس نيسيسير ديت، يعني في ديك المسائل في لي برودوي اللي كيحتاجوها هما واللي كيكونوا امبوزابل واللي كيكونوا عندهم دروا ا ديدكسيون، حيت كاين بعض المنتوجات يعني اللي ما عندهمش اللي بحال مثلا المنتوجات اللي كيكونوا اكزونيري سون دروا ديدكسيون، فديك الساعه يعني ما كيحتاجش اصلا هاد الريجيم سسبونسيون، ولا حتى كتكون افيك دروا ديدكسيون عادي يمكن يكون هاد الريجيم سسبونسيون. دونك ما تحمقوش راسكم مع هاد الريجيم سسبونسيون، تري سامبل، هو كنوقفوا التيفيه. ما كيكون واحد المنتوج يعني كنخلصوا عليه التيفيه، في الاخر كندفعوا واحد الطلب للدوله باش اننا نوقفوا ما نبقاوش نخلصوا عليه التيفيه حيت كنحتاجوه، وهو افيك دروا ديدكسيون يمكن نرجعوه من بعد. كنطلبوا من الدوله، كنجيو عند مسيو بنشافو نقولوا له حنايا خلصنا واحد التيفيه فلانيه، بغينا بغينا نرجعوها دابا. يقول لك امتى؟ فلانيه، واخا يلا. يقول لك ومثلا يقدر يقول لك علاش ما درتيش الريجيم سسبونسيون صاحبي وما جيت فرصتني، بحال هذا المعنى هذا. علاش عاودت هذه هنايا؟ جو ميكسكوز. عندنا واحد لاكتيفيتي، دونك دابا سالينا هاد الريجيم سسبونسيون هو تري سامبل، فهمو غير بديك المنطق. دابا غادي نشوفو شنو هما لي زوبيراسيون imposables ou les opérations exonérées. Had l'activité 2, examiner les opérations suivantes considérant si elles entrent dans le champ d'application de la TVA, si elles sont imposables ou exonérées. Donc, هنايا غادي نحددو غير لي زوبيراسيون واش امبوزابل ولا ماشي امبوزابل، وغنقولو بوركوا. يعني حنا غادي ننطلقو من داكشي اللي درناه في الفيديو اللي فات. كنا هضرنا على لي زوبيراسيون dans le champ d'application, les opérations hors champ, les opérations imposables ou la exonérées. Donc, غادي نشوفو l'opération الاولى. Un fabricant marocain de biscuits réalise un chiffre d'affaires de 9 millions. هذا واحد الفابريكون كيدخل كيحقق واحد الشيفر دافير ديال 9 مليون درهم، dont 60% au Maroc et 40% à l'export vers différents pays africains et du Moyen-Orient. دونك هنايا عندنا 60% كيبيعها في المغرب و 40% كيبيعها برا، يعني ليكسبور. هاد 40% قلنا ليكسبور كتكون اكزونيري، وفي المغرب كيكون امبوزابل. دونك حنا غادي نشوفو يعني غادي نشوفو الشيفر دافير رياليزي او ماروك. شحال قلنا واحد الفابريكون خصو يكون عنده كتر من 500,000. دونك اذا كان عنده واحد الشيفر دافير كتر من 500,000 فهو كيكون امبوزابل. وهذا تبارك الله عنده 9 ديال المليون راه امبوزابل 100% بالحق، غير على 60% امبوزابل على 60% ديال التيفيا، وهاد ال 40% ليكسبور ماشي امبوزابل عليه. دونك كنضربو الا بغينا نحسبو شحال ديال التيفيا يخلص، كنضربو 9 المليون في 60% مضروبه في 0.2 اللي هو الطو ديال التيفيا. غادي نشوفوا الكوريكسيون كومبليت، غير نكملوهم بقرايه وغادي نشوفوا الكوريكسيون. البستان est une école primaire privée dont le chiffre d'affaires est de 5 millions dirhams. هنايا عندنا البستان، هذه واحد ليكول بريمير بريفي. دونك حنا شنو قلنا في الفيديو اللي داز؟ شي حاجه هذه واحد المدرسه واخا بريفي عندها واحد الشيفر دافير ديال 5 مليون. ليكول هي مدرسه، قلنا حنايا التعليم كيكون اورشون ما داخلش في التيفيا ابدا. دونك هاد الناس واخا عنده 5 المليون ديال الشيفر دافير فهو اورشون، نو فاكتور با لا تيفيا، دونك هو ماشي امبوزابل. News and Views est une magazine d'actualité dans les ventes en kiosque aux lecteurs en atteint 5 millions de dirhams et les produits de publicité 8 millions de dirhams.
عندنا واحد الجريدة كتنشر لنا الأخبار و إكسيتيرا كتحقق منهم واحد 5 مليون درهم. دونك حنا شنو قلنا في الفيديو اللي داز، عندنا الجورنال البوبليكاسيون الليفر هادوما كاملين كيكونوا اكزونيري، يعني معفيين من الضريبة، ولكن يعني هاد 5 المليون غتكون اكزونيري ما دخلهاش في التيفيا. ولكن في الكا ديال البوبليسيتي خصهم يخلصوا التيفيا، يعني كتكون داخله في التيفيا سون امبوزابل. دابا حنا كنحددوا غير لي زوبيراسيون امبوزابل اللي ماشي امبوزابل لي اور شون. عندنا une boulangerie pâtisserie vend du pain et une large variété de gâteaux et viennoiseries. يعني هنايا عندنا واحد البولونجري، عندنا كتبيع لنا واحد الباتيسري، ياك باتيسري مخبازة كتبيع لنا الخبز وكتبيع لي غاتو الحلويات. دونك حنايا لو بان قلنا اكزونيري سون غوا ديدكسيون. فيت اتونسيون، البان راه واحد الحاجه اللي نيسيسير ما كيخلصوش عليها التيفيا، يعني الدوله عافياهم. ولكن في الغاتو راه الغاتو امبوزابل، الغاتو دائما كيكونوا امبوزابل. Monsieur Safi possède à Tétouan 3 studios et 5 appartements. Les studios sont loués à l'état nu. Faites attention pour cette nu. Les appartements sont loués à l'état meublé. Faites attention pour meubler. Donc هاد الستوديو نو فهو ما دخلش في التيفيا، كيكون ما كيخلصش التيفيا حيت اورشون، يعني ما مفرشش ما مجهزش بهذا المعنى هذا. هاد الستوديو ما مجهزش، ولكن لي زابارتمون راهم مفرشين مبلي، دونك هادو كيخلص عليهم التيفيا. لي زابارتمون غيكونوا امبوزابل والستوديو غيكونوا اكزونيري. عندنا هنا الكوريكسيون هي اللي قلت لكم قبيله. الكا الاول خصو يكون عنده واحد الشيفر دافير سوبيريور ا 5000 درهم، دونك هو عنده 9 المليون، دونك راه امبوزابل. وكيكون بارتي اللي هو كيبيع البارتي الاخرى في الاكسبور غتكون اكزونيري. دونك التيفيا غادي نحسبوها غير على 60% اللي كيحققها في المغرب. لونسينيومون قلنا راه اورشون، يعني ليكول ماشي امبوزابل. عندنا لي فونت اي جورنال بوبليكاسيون اكسيتيرا كيكونوا ما داخلينش في التيفيا اكزونيري. بالحق في البوبليسيتي كيكونوا فاكتوري، يعني التيفيا انكلوز داخل التيفيا. البان الخبز اكزونيري، ولكن الكاطو كيكونوا امبوزابل. عندنا مسيو السعفي هذا قلنا ما كيخليش التيفيا على لي ستوديو نو، يعني نون موبلي نو ما مجهزينش، كيكونوا اورشون شي حاجه نو اورشون. ولكن عندنا دي زابارتمون اللي هما موبلي، دونك راهما كيكونوا امبوزابل، يعني داخلين في التيفيا. فوالا غنشوفوا لي موداليتي دو ديكلاراسيون اي de paiement de la TVA. Donc حنايا عندنا la TVA est un impôt indirect déclaratif et payable spontanément par les redevables. Donc هنايا قلنا TVA نيو ان بوان ديريكت. فيت اتونسيون، هاد TVA ان بوان ديريكت اخر مره تسمعوها في هاد الفيديو هي اليوم، يعني عقلوا عليها. TVA راها ان بوان ديريكت، يعني هي اللي كيقدمها هو الغودوفابل، يعني كيكون واحد الوسيط بين الكونسوماتور فينال او ليتا. الديكلاراسيون كيكونوا جوج ديال الديكلاراسيون، كاينه مونسيال وكاينه تريمستريال. souscrits en vue de l'imposition doivent englober l'ensemble des opérations réalisées par un même contribuable. هنايا غادي نشوفوا علاش مونسيال وامتى كتكون تريمستريال. غادي نشوفوا لي كونديسيون ديال chaque déclaration. donc في الكا ديال الديكلاراسيون مونسيال، يعني فاش كيكون كل شهر خصهم يديكلاريو. عندنا لارتيكل 108 هادي ديال الكونت جينيرال لي زامبو في 2020، دونك هذا راه جديد هادشي. précise que sont obligatoirement imposables sous le régime de la déclaration mensuelle. يعني كيحدد لنا هاد الارتيكل 108 كتحدد لنا شنو هما اللي كيكونوا obligatoirement خصهم يخلصوا التيفيا ويديكلاريو بالتيفيا كل شهر مونسيالمون.
Les contribuables dont le chiffre d'affaires taxable réalisé au cours de l'année écoulée atteint ou dépasse 1 million de dirhams. يعني عندنا واحد الكونتريبيابل كيكون كيحقق واحد الشيفر دافير ايكولي، يعني انا العام اللي فات دخلت مليون ديال الدرهم، دونك هاد العام غادي نكون ضروري خصني نخلص التيفيا مونسيوالمون بالشهر، يعني كل شهر خصني ندوز نخلص الحقوق ديال التيفيا. Toute personne n'ayant pas d'établissement au Maroc et effectuant des opérations imposables. ديك الناس اللي كيكونوا ما عندهمش المؤسسات في المغرب، يعني ما كيكونش عندهم لونتربريز او ماروك ولكن كيدير واحد النشاط في المغرب، دونك وكيكون عنده واحد لوبيراسيون كيدير واحد لوبيراسيون امبوزا في المغرب، فهو خصو يخلص كل شهر، حيت واحد النهار يقدر يمشي بحالو، يقدر يخدم شهرين ويمشي بحالو، يعني ماشي تريمستريال، لهذا كيخصو يخلص كل شهر. في الكاد ديال ديكلاراسيون تريمستريال عندنا لارتيكل 108، يعني في الثانيه الاخرى الاولى وهذه الثانيه 108 من الكود جينيرال لي زامبو، الاخرى بارتي الاولى من لارتيكل 108 وهذه البارتي الثانيه du Code général des impôts précise que sont imposés sous le régime de déclaration trimestrielle. هنايا هي كتحدد لنا les cas اللي خصهم يخلصوا trimestriellement. Donc les contribuables dont le chiffre d'affaires taxable réalisé au cours de l'année écoulée est inférieur à 1 million de dirhams. ديك الكونتريبيابل اللي كيحقق واحد الشيفر دافير اصغر من 1 مليون دو درهم، فهو كيخلص تريمستريالمون، مش ميبقاش مثلا انا دخل 2 دراهم غنمشي عند مسيو بن شابون فوالا التيفيا انا غادي نخلص التيفيا، كيقول له سير جمع ديال 3 شهور وجيبها، يعني اي عدد صغر من 1 مليون، ماشي 2 دراهم طبعا، حنا قلنا اللي كيكون اقل عنده من 500 الف درهم كيكون معفي، دونك يعني من 500 الف درهم 1 مليون فكيخلصها تريمستريالمون. Les contribuables exploitant des établissements saisonniers ainsi que ceux exerçant une activité périodique ou effectuant des opérations occasionnelles. Donc هاد ديك لي كونتريبيابل اللي كيكون عندهم واحد لي زيتابليسمون كيكونوا سيزونيير، يعني ديال 6 شهور، يعني تريمستري فيها 2 ديال التريمستريال، كيكونوا كيديروا واحد لونتربريز صالحه غير 6 شهور، فهذوك يمكن لهم انهم يخلصوا التيفيا تريمستريالمون، ولكن يكون الشيفر دافير صغر من 1 مليون. عندنا les nouveaux contribuables pour la période de l'année civile en cours. ديك الناس اللي كيكونوا يلاه داخلين جداد في السوق وكيحققوا اكثر من 500 الف درهم، فهما كيخلصوها تريمستريالمون فاش كيكونوا يلاه بداو العام الاول. Voilà واحد الغومارك اللي هي important, un peu important. Les contribuables imposés en principe sous le régime de déclaration trimestrielle sont autorisés à être imposés sous le régime de la déclaration mensuelle, à condition d'en faire la demande avant le 31 janvier. Donc, انت واحد الكونتريبيابل ما جاتك في شكل بقى تخلص، انت مثلا كتجمع 999,999 قريب 1 مليون، دونك انت عييت انك ما تخلص، يعني مثلا ما خصك تخلص كل 3 شهور غتجيك مونطون كبير، دونك انت بغيتي مثلا طلب انك تبقى تخلص مونسيوالمون، يعني في الكا ديال الديكلاراسيون تريمستريالمون يمكن لك انك تدفع واحد الطلب، يعني تبقى تخلص مونسيوالمون، يعني خصو غير يدير واحد الدوموند يكون قبل لو 31 جانفي. الديلي دو بريزونطاسيون دو لا ديكلاراسيون امتى خصو يخلص، يعني انا اللي كيخلص مثلا في الكا ديال الكا غادي نشوفوا هنايا الكا ديال الريجيم ديال déclaration mensuelle. Les contribuables imposés sous le régime de la déclaration mensuelle doivent déposer avant le 20e de chaque mois après. انا مثلا غادي نخلص تيفيا كنخلصها مونسيوالمون، فخصني مثلا التيفيا اللي غادي نخلص انا في شهر 2 ديال شهر 1 خصو قبل ما يوصل 20 في شهر 2، قبل ما يوصل 20 في شهر 2 من التيفيا، يعني ماشي تفوت 20 في شهر 2، واذا فاتت ديك الساعه غادي نوليو مع مسيو بن شعبون في المشاكل. عندنا
auprès de receveurs de l'administration fiscale une déclaration du chiffre d'affaires réalisé au cours du mois précédent et versé en même temps la taxe correspondante. غادي نشوفوا هذا الكا من بعد ان les contribuables imposés sous le régime ديال trimestre هنا نشوفوا trimestriel doivent déposer avant le 20e du premier mois de chaque trimestre. انا مثلا كنخلص trimestriellement خلصت هاد الشهر هدايا غادي يدوزو شهرين الشهر اللي موراه غادي يكون داخل في التريمستر الاولى يعني غادي يكون داخل التريمستريال تريمستر جديده يعني في الشهر الاولي خصني نخلص تيفيا قبل 20 في الشهر الاولي ايضا غياليزي حتى هي كتخلص غير هي الاخرى كيكون الشهر اللي داز هادي مثلا انا داخل في واحد التريمستر جديده خصني نخلص التيفيا في الاول في الشهر في الشهر الاول من التريمستر يعني دابا انا عندنا واحد تريمستر شهر 1 2 3 فخصني نخلصها في شهر 1 وشهر 4 تكون داخله تريمستر جديده خصني نخلصها في شهر 4 وشهر 7 وهي ماشيه هيداك. Remarque très important pour les contribuables imposés sous le régime déclaration mensuelle, nous utiliserons uniquement l'expression déclaration au titre du mois. الناس اللي كيكونوا خصهم يخلصوا التيفيا mensuellement اللي كيكون عندهم الشيفر دافير اكثر من 1 مليون دونك حنايا خصنا نقولوا الديكلاراسيون ديال التيفيا au titre du mois ما نقولوش الديكلاراسيون au mois du mois janvier لا حنا كنقولوا au titre du mois دونك هنايا حنايا درنا واحد ديكلاراسيون واحد تيفيا au titre du mois janvier هي تخلص في فيفري واذا درنا الديكلاراسيون ديالها حنا غير كنديكلاريو ولكن كنخلصوها في الموا سويفون دابا حنايا درنا واحد ديكلاراسيون ديال هاد جانفي درنا ديكلاراسيون تيفيا في جانفي فاحنا غادي نخلصوها يعني كنقولوا هيا هنايا selon les délais précisés ci-dessus la déclaration au titre du mois janvier doit être faite en février يعني حنايا ديكلارينا بواحد تيفيا au titre du mois janvier ولكن doit être faite en janvier يعني حنا الهم ديالنا ماشي امتى خلصناها ولا امتى غنخلصوها الهم ديالنا هو الديكلاراسيون امتى غتكون وشحال غيكون فيها يعني حنا نديكلاريو بها في جانفي يعني شحال غتكون ولكن غنخلصوها حتى الموا سويفون celle au titre du mois février doit être faite en mars يعني الا كانت في فيفري غدار في مارس كانت في مارس غدار في افريل etc. éviter de parler de déclaration du mois de يعني حنا ما كنقولوش déclaration du mois de mars مثلا كنقولوا au titre du mois mars حيث إذا قلتي déclaration du mois mars par exemple إذا قلنا déclaration du mois ديال mars ما نعرفوش واش au titre du mois mars ولا fait en mars يعني غادي يوقع واحد الاختلاط إذا كانت au titre du mois mars فغيكون fait en avril إذا كانت fait du mois mars فغيكون au titre du mois précédent le mois février يعني خصها تسجل قبل. De la même façon, pour un contribuable imposé sous le régime de la déclaration trimestrielle, nous utiliserons uniquement l'expression déclaration au titre du premier ou la second ou la troisième trimestre. حتى هنايا كنقولوا déclaration au titre يعني حنا امتى كنديكلاريو بالتيفيا ماشي امتى كنخلصوها كندوزو التيفيا امتى نديكلاريو بالتيفيا يعني هنايا كنتمنى تكونوا فهمتوني مزيان يعني الديكلاراسيون كتكون في الموا دابا انايا ديكلاريتها في شهر جانفي فغنخلصها في شهر فيفري يعني الخلاص كيكون من بعد الديكلاراسيون فمنين تجي تقول انا غادي نديكلاري بالتيفيا خصك تقول او تيتر دو موا فلاني ولكن باش تقول انا خلصت التيفيا خصك تقول يعني الديكلاراسيون فات اون موا فلاني يعني خصنا في الشهر الفلاني دونك
كنتمنى تكونوا فهمتوا هاد لابارتي مزيان وغير ركزوا معاها، راها سهله بسيطه. دونك جو تاريت ici باش في الفيديو القادم غادي ندير لكم واحد البارتي اللي تري امبورطون، غادي ندخلوا الريجيم د لونكيسمون والريجيم ديفي، وغادي نبداو نحسبوا التيفيا اكزيجيبل، يعني غادي يبدا واحد شويه ديال براتيك. بغيت نختم بهديه يعني عقلوا عليها، الله يرد عليكم كما كيقول البروف جمال براد الله يذكره بالخير. التيفيا الله يرد عليكم، الله يرد عليكم، التيفيا اي ان بوين ديريكت، يعني قلتها وعاودتها يعني غير عقلوا عليها باش ما تنساوهاش. دونك TVA est un point direct parce qu'il existe des intermédiaires entre l'État ou le consommateur final. Donc j'espère effectivement باش تكونوا فهمتوا هاد البارتي اللي هي très simple. وما تنساوش ابوني، لايك ولا ديزلايك ولا كومونتير، سي نيجاتيف سي بوزيتيف، والله يسهل عليكم.